اتحركت انا وعصام من البيت لورك شوب في التشريح وعلم الحركه في الزمالك، وده كده زي كورس صغير لاعداد المدربين، ودي الادوات اللي استخدمناها. وتعالوا نشوف العظمه اللي عملنا بيها. ده هنا دراع عصام، وبنفك كل عضله موجوده فيه وبنشرحها تحت التشريح عشان نعرف بدايه ونهايه كل عضله، وكمان نعرف المدى الحركي بتاعها. فهنا انا بعيشك جوه تفاصيل جسمك عشان تبقى شايف عضلاتك ومتخيلها كويس، وبكده وهو بيقرب الريست بتاعه ناحيه جسمه وبيعمل ريست فليكشن، فهو شايف ومتخيل العضلات اللي مسؤوله عن الحركه دي. وهنا برضو بعض التمارين اللي بتستهدف العضلات. نيجي بقى الرجل عصام عشان نبقى متخيلين وشايفين الحركه وهي بتحصل، ونعرف ايه العضلات اللي مؤثره على الحركه. عضلات زي اماميات الرجل والخلفيات، الجلوتس والادكتور ماسلز. نعرف تشريح والاوريجن والانسيرشن بتاع كل العضلات دي. كمان نعرف المفاصل بتاعتنا وانواعها والحركات اللي تقدر تعملها. وعشان تفهم العضلات وازاي بتشتغل، فهنا بوري لك حركه العضله في 3 دي انيميشن في فيديوهات تشريحيه متحركه، وده لسهوله الفهم واستيعاب المعلومه بشكل اسرع. كل الادوات دي سواء رجل عصام او دراعه، سواء عصام ذات نفسه او الصور والفيديوهات اللي بتكون موجوده، كل ده بيسهل جدا الموضوع. ومع اسلوبي في الشرح كل ده بيدي اكبر قدر من المعلومات في اقل وقت ممكن. حقيقي كل دقيقه بتاخد منها معلومه جديده هتوفر عليك شهور ويمكن سنين من القرايه والبحث. وهنا كنا خلصنا الورك شوب والناس كانت مبسوطه قوي، صورنا مع بعضينا وبعد كده استلموا الشهادات، وبكده اليوم خلص. لو حابب تعرف الورك شوب والكورس اللي جاي ميعادهم امتى ابعت لي رساله دلوقتي، وخليك انت العظمه اللي جايه.